السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخيلوا كده معايا إن الحكومة مثلا صرفت مبلغ محترم قوي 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 لكل مواطن، وتروح تاخده من البنك اللي انت فيه حسابك او اقرب فرع بنك ليك. فرحت فعلا توجهت للبنك وقلت لهم انا عايز الشيء او الفلوس اللي الحكومة قررت ان هي يبقى بتاعي حقي. تمام تمام. فتلاقيت مدير البنك او الموظف اللي في البنك بيقول لك والله انت في شوية شروط، لو استوفتها او عملتها انت هتستحق المبلغ المالي ده، لو ما حصلش انت مش هتستحقه. طيب ايه هي بقى الشروط دي؟ الشروط دي انك انت كل يوم هتقبض جزء من الرصيد بتاعك قصاد ان احنا هنركب لك اجهزة مراقبة في شريحة كده تركب في المخ، تراقبك طول اليوم في حتة حفظ اللسان. حفظ اللسان يعني لا تجيب سيرة حد ولا تنم على حد ولا تكذب على حد ولا تغتاب حد ولا تشير كلام وتشيع كلام على حد او تنشر اشاعات او تتنمر على حد او تقول لفظ ينفع يتقال انضف منه واحسن منه فانت بتستسهل وتقول اي كلام. حلو تمام. الشريحة دي هتسجل من اول اليوم لآخره قد ايه انت التزمت بالشروط دي. حفظ اللسان، حفظ اللسان ودي حدود قرآنية وأوامر إلهية من القوانين اللي لما بنبتدي نظبطها مع نفسنا، وكمان الأحكام على الناس ان انا اشوف فلان ده شكله كذا، لا ده باين له كذا، وسوء الظن بالناس. خلاص دي الأوامر الإلهية اللي أول ما بتظبطها فورا طاقتك بتتظبط وأرزاقك بتجيلك بغير حساب. الأرزاق كده كده موجودة، كل واحد ربنا مديله رزق يكفيه يعيش ملك طول العمر، يعيش مرتاح، يعيش في جنة في الأرض. بس في حاجات بتمنع بتعيق ده، الحاجات اللي بتبوظ القلوب وتعمل فيها أمراض قلوب وتعمل فيها زيغ وتعمل فيها ران وتعمل فيها ضعف قلوب حاجات كتير كده. فالمهم فالشريحة بتسجل لو حصل منك أي حاجة أو لو التزمت، فبتروح بعد آخر اليوم بيتبعت لك رسالة بيتحول لك مبلغ محترم قوي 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 كل يوم. فانت عجبتك الشروط وقلت وماله إيه المشكلة، فقررت انك انت هتبتدي اول دفعة من الرصيد هتجيلك بكرة بإذن الله بعد 24 ساعة من حفظ اللسان. تذكر الشروط تاني: لا غيبة، مش هجيب سيرة حد، مش هتكلم وحش على حد، مش هنم على حد، مش هتنمر على حد، مش هفكر وحش في حد. انت حريص كل الحرص وانت حريصة كل الحرص ان كل الناس اللي في الدنيا يبقى كل حاجة جواكي ناحيتهم وطاقتك ناحيتهم وتفكيرك ناحيتهم وكلامك عنهم إيجابي فقط. حلو. أو كل واحد في حاله وقفلتي كل الأبواب. تخيلي إن بينك وبين كل بشري على الأرض بتيجي صورته في دماغك أو سيرته على لسانك أو بتفتحي حوار عنه، بيتفتح بينك وبينه باب. الباب ده بيحصل تبادل طاقي بكل همومه ومشاكله تتنقل عندك، الا لو كان الكلام يعني كل خيرا او اصمت. فعشان كده ده قول اصمت، لان كل انسان لسانه هل يكب الناس على وجوههم في النار الا حصائد السنتهم. هي كده بالظبط. ومن الشروط التانية اللي فرضها البنك عليك ان لو حصل وتسجل، انت مش هيستنوك انت اللي تقول، لا ده هو خلاص اتسجل انك جبت سيرة فلان او ظنيت وحش في فلان او اغتبت فلان او قلت فضحت او اي شيء، اوتوماتيك هيتم خصم من رصيدك ويروح له. حلو. اظن ده كلام ديني بحت، يعني شوف احنا بنقوله في مثال بس هو بيحصل ايه؟ بياخد من حسناتك وانت بتاخد من سيئاته. يا سلام على الذكاء، يا سلام على الشطارة، نعم الوعي حقيقي. هنعمل ايه؟ القصة دي تعتبر قصة خيالية بس هي حقيقية، هو ده اللي بيحصل فعلا، ده اللي الأحاديث قالته لنا وده اللي الآيات قالته لنا. المتضرر الوحيد والأول من إن احنا شاغلين نفسنا بالناس هو أنا اللي بيتفتح عليا أبواب أنا مانيش عارفة إيه اللي نكدني، أنا مانيش عارفة إيه اللي قلب مزاجي، أنا مانيش عارفة إيه اللي خلى صحتي النهاردة مش حلو، أنا مقريفة، أنا مخنوقة. كل دي أحبال بيننا وبين الناس اتفتحت بسبب إن أنا جبت سيرتهم، إن أنا بفكر فيهم وحش. خلص نفسك من الناس، نفض ايدك من الناس، افصل، ملناش دعوه بحد، اعزل نفسك عن الناس تماما. ليك حق روح خده، ليك حق عند حد روح خده، لكن ما تكلمش عنه وحش. لو في بينك وبينه محاكم روح قضيه،
وخد حقك منه ودخله السجن كمان لو هو يقتضي الامر كده، بس ما تتكلمش عنه وحش. هو تصرف وحش يستاهل عليه يتجازى سواء بالقانون او من حد كبير او، لكن انك انت عمال على بطال عمالين نشتكي ونحكي ونجيب في سيرة الناس ما استفدناش حاجة، ده احنا عمالين يتخسف برصيدنا الارض، وبالتالي نبقى في فقر مادي وفقر نفسي وفقر طاقي وفقر معنوي وفقر افكار. مخي مش عارف يصطاد فكره حلوه تنطرني نطره حلوه من ايه؟ من كلام على الناس. فوقف فورا، طهر قلبك وعقلك من كل شيء يرتبط بالناس. الناس ليهم رب هو اللي يحاسبهم، الناس ليهم رب. الكلام على الناس ما بيجلبش لينا غير كل اذيه اصلا. فاقفل على نفسك، حوط نفسك، حصن نفسك. انت محتاج طاقتك، انت محتاج طاقتك، محتاج تزود طاقتك مش تخسف بيها الارض. فبالتالي من اهم الجمايل اللي تعملها في نفسك هي وقف الغيبة والنميمة والإشاعات وشير البوستات اللي ملهاش لازمة والفضايح وتتبع فضايح الناس وسوء الظن بالناس، والممثلة الفلانية اتطلقت والممثلة الفلانية اتجوزت وفلان ساب فلانة. احنا مالنا بالممثلين؟ كل واحد في حاله ليه ربه، ملناش دعوة بيهم. علشان بيقولك ايه؟ لا غيبة إلا في فاسق، لا نميمة إلا في فاسق. مين اللي قال الكلام الفارغ ده؟ ربنا قال لا يغتب بعضكم بعضا وما حطلهاش شروط. ما نجيبش سيرة حد. فاسق عند ربه ملناش دعوة بيه، مش انا اللي هحاسبه. ما اعتبرهاش حجة ان في كلمة بتتقال كده واوقف حياتي وابوظها علشان هجيب سيرة ان انا حكمت عليه اللي فاسق. مين اللي عرفك ان هو فاسق؟ ما يمكن هو عند الله افضل منك. تمام، وقف تماما الكلام على الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.